التقي هذه الليلة مع شاعرين، هي طبعا أمسية شعر شعبي في الأساس. الشعر الشعبي أو الشعر العامي أو النبطي أو الموال هو مرآة الشعوب وتعبير عن معاناتها وأحداثهم وأفراحهم وأحزانهم، وخاصة بالنسبة للفئات الشعبية. صحيح أن الشعر الشعبي أو النبطي هو شعر وقتي ومحدود الآفاق والجغرافيا، إلا أن الشعر الأصيل منه وهو قليل يظل خالدا على مر الزمن. فما زالت البحرين تحفظ زهيرية الشاعر حسين برقبة التي كتبها أثناء ثورة الغواصين في 1932. نيران غدر الدهر توجد بقلبي بحر، وعلي سلن السيوف الماضيات وبحر، الناس في ظلهم وربعي في شمس وبحر، من حيث أهل الوفا ما عاد فيهم وصل، وانقص حبل الرجل منهم فلا لا وصل، لو كان بالسيف قطعت الأعادي وصل، لكني في جزيرة ودور مداري بحر. يقول الشاعر علي عبد الله خليفة في الموال: عذاري عذاري لمت تسقين ذاك النخل البعيد، عطاشة ننتخي يمك ونرفع صوتنا ونعيد، نشوف القيظ عيد بالنخل واحنا بليا عيد. عذاري عذاري اللي متى بساب يجري الماي من دوني، نشف ريج العشب يا عيب تركج زرعش الدوني، عجب عكس الوفا تعطين يا اهل الخير ودوني، شمال العين كنت يمها وراحت تسكي البعيد. الشعر الشعبي في البحرين، الذاكرة الشعبية لا تحفظ الكثير، لأن الكثير من القصائد لا تظل طويلا. في مصر مثلا على سبيل المثال، الشعر الشعبي له مكانة كبيرة. الشعر الشعبي هو شعر الجماهير الشعبية، يعني مثلا أحمد فؤاد نجم كان له مكان خاصة في قلوب المصريين، وخاصة أن أغلب قصائدهم غناها ولحنها وعزفها رفيق عمره الشيخ إمام. مثلا: جيفارا مات، جيفارا مات آخر خبر في الراديوهات وفي الكنايس والجوامع وفي الحارات، جيفارا مات، جيفارا مات وتمد حبل الدردشة والتعليقات، مات المناضل المثال يا أنتكات، يا بتوع نضال آخر زمن في العوامات. هاي مجرد أمثلة على بعض القصائد. صلاح جاهين مثلا يقول: المجتمع زي الرصيف وسخ ولازم يتكنس، ناس بتعرى على الرغيف وناس بتعرى على التنس. كما قلنا بأن ما يظل من الشعر العامي هو القليل جدا، والفريد منه جدا، والبقاء للشعر الفصيح فهو لغتنا العربية الجميلة والعميقة. الآن نبدأ بتقديم الشاعرين. الشاعرة رحاب يوسف تلقب بإحساس البحرين، من مواليد المحرق، تهوى الشعر منذ عام 2006، ولديها اهتمام بتصميم الأزياء. لها عدة مشاركات شعرية من خلال مهرجان الشارقة للشعر الشعبي جامعة AMA، مهرجان ربيع البكرية بالمملكة العربية السعودية، مركز كانو الثقافي. لها عدة مشاركات بالتعاون مع إدارة الإعلام مجلس الدوي، وتم تكريمها من عدة جهات داخل البحرين وخارجها، وأهمها مركز كانو الثقافي،
جمعية الشعر الشعبي 2015، مجلس الدوي، مهرجان الشعر الشعبي بالشارقة، أماكن عدة بالمملكة العربية السعودية. نظمت عدة منتديات للشعر، هي عضوة بجمعية الشعر الشعبي ولها عدة قصائد تم تقديمها من قبل فنانين ومنشدين. فلنرحب بالأخت رحاب في هذه الأمسية الجميلة. تفضلي. السلام عليكم، مساكم الله بالخير، وأرحب فيكم وأشكر الأستاذ عبد الحميد القائد على مقدمته، وإن شاء الله يعجبكم شعرنا البسيط. وأنا شعري بسيط، يعني أقول زمان الحب تعلمنا نقول الحق ولا كلمة نأخرها، وليه الناس تتغير وتسبق ساعة الأحزان، نحب الطيب نتريث ولا فتنة نمررها، نحب إخوان نتجمع نعم ونعيش بالإيمان، وربي هو بنا عالم بأي كلمة نصدرها، ترى القلوب عالمها وفيها كم قدر إنسان، وكم فينا جهل بالذات من أصحاب نخسرها، جهل نفس تعوف الخوف وترفض إنها تنهان، زمان الحب له أصحاب وله ناس تسايرها، طبع بقلوبنا نحتاج محبة بالوفاة تنصان، كم الأطفال نتودد بلا حضن يصبرها، تدور عن دفا شمس دفا بداخل الوجدان، نريد الحب لنا عالم ومن أذيابنا نحرها، نبي نرمي مواجعنا ونترقص على الأشجان، نشوف الدنيا ما تسوى من معاتب يكدرها، وعشنا في عناق الحب ونبني ساحة الأوطان. سلامتكم. والآن ننتقل للشاعر الثاني، يعقوب يوسف القمر. القمر القمر أنا أحب القمر. الأخ يعقوب من مواليد المنامة بمنطقة السلمانية، متزوج ولديه 3 أولاد و3 بنات. أكمل الدراسة الإعدادية بمدرسة السلمانية الابتدائية الإعدادية للبنين، بعد ذلك التحق بمدرسة المنامة الثانوية الصناعية لتخصص لحام وفبركة. عمل بالسلك العسكري بوزارة الداخلية، وكان الأول على دفعته، وعمل هناك لمدة 8 سنوات. بعد ذلك انتقل إلى جامعة البحرين وعمل في قسم الأمن لمدة 2 سنوات. بعد ذلك التحق بشركة ألومنيوم البحرين ألبا ومكث فيها 22 سنة، منها 2 سنوات في المصهر في البتروم، 4 سنوات ونصف عامل في المبيدات الحشرية في الدائرة الطبية، 15 سنة موظف استقبال بالدائرة الطبية، ومتقاعد منذ عام 2016. شاعر وناشط اجتماعي، وكان مناضلا في الحركة العمالية مع نقابة ألبا وأحد أعمدتها، ولديه شعبية بين الطبقة العمالية والمسؤولين في ألبا لما يتمتع به من خبرة في إدارة العلاقات، وأكمل دراسته بمعهد البحرين للتدريب المهني بعد ابتعاثه من قبل شركة ألبا، ودرس 4 سنوات حصل من خلالها على دبلوم الإدارة المكتبية. وعرف عنه بالعمل الإنساني الذي كان وما يزال يزاوله من حيث مشاركاته وانتمائه لعدد من الجمعيات والفرق التطوعية. من اهتماماته وأولوياته مساعدته للناس والفقراء ونشر رسالة الحب والسلام كل يوم في ربوع البحرين والخليج العربي وأفريقيا من خلال كلماته الشعرية التي يتغنى بها، وعرف عنه باسم عاشق المحرق وعاشق الوطن بكلماته. فليتفضل الأستاذ يعقوب يوسف القمر ليضيء لنا هذا المكان. السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير والسعادة
وأشكر الأستاذ عبد الحميد القائد على هذه المقدمة الجميلة. وأنا صراحة يعني جدا سعيد الليلة أرد أشوف هلويوه، لأني أنا كنت أحد أعضاء المنبر في سنوات سابقة. جئت مترجلا من فوق راحلتي هذه الليلة لأتوه في سماء مدينة عيسى، وأتوه في بحر المنبر التقدمي. أقوليتك يا المنبر من بعد غيبة، والله لك بقلبي معزة وهيبة. أقول أنا منامي وافتخر إني منامي، بس تبقى لمحرك إهي حبي وغرامي. المنامة والمحرك توأم الروح، المنامة والمحرك توأم الروح. تذبل الوردة بس بينهم ما تذبل الروح، ولو شد عليهم عارض بجروح تفز النخوة وتشد الروح بالروح. أقول الكون كله فيه مدارس، وديرتي هم فيها مدارس. الشعر فيها حب ومدارس، جرب معاهم جلسة مجالس. بتلقى الحب فيهم مدارس، والشعر ينظم ألوانه تدارس. وأنا شاعر ما أحب أناحس، أحب الشعر وللشعر أجالس. أحب الشعر وللشاعر أجالس، وأعتز بشعري مدارس تعلمت بالفطرة وربي الحارس. ديرتي البحرين فيها مدارس، يا بخت منه لشاعرها يجالس. الشاعر الشهم الأصيل الفارس، كل يحب جليس له بالمجالس. ما يعيل على حد ولا قلبه بتارس، لا جيت بالرخة والشدة أهو فارس. ديرتي البحرين الله عليك حارس، يحميك ربي من عيون النوارس. الكون كله فيه مدارس، وديرتي هم فيها مدارس. نغير لكم شوي الجو، نعطيكم عاطفية. القصيدة بعنوان جبار جبار. أما بتعطيني من أخبارك أخبار، إنك تبي وصلي أو ما تبيني، صبري نفث صبره ولاه بصبار، وصبري عاف الصبر من شي فيني. حب انقطعته لي ما هو بالإجبار، صبري على فرقاك حسرة حنيني. اللي جنى الفرقة جبار جبار، ما عاد لي حاجة بحبك يا عيني. الحب وين الحب آثار وغبار، الحب وين الحب آثار وغبار، كنه غبار الخيل في أرض هاويني. سلامتكم. أقول اعتبريني سحابة صيف وعدت، غطت عنك شمس الحر وعدت. الناس كلها بالشوارع عدت، بس من مدهم محبوبتي ما عدت. مرفي العصر وشمس المغرب غطت، سهرت الليل وعيني ما غطت. كل ليالي القيض مرت وعدت، بس ليلة من العمر ما مرت ولا عدت. تجمعنا في ذاك البيت ما مرت، اعتبريني سحابة صيف وعدت، غطت عنك حر الشمس وعدت. الحين كل واحد أكيد له صاحب وعزيز عليه. أقول صاحبك، صاحبك وياك وخله لا يروح، وصاحبك عده حزامك لي صفا، ليه بغيت الطيبة ومسح الجروح. بلسمه كلمة يلامسها وفا، يمسك يدينك ولا يمكن يروح. قعدته وياك تشعرك بدفى،
صدره الواسع يغطي الكون بوح، والمعزة لك مشاعر طايفة يا حلو قلب أبو وجه سموح، وانغلطت بيوم من قلبه عفا صاحبك ورده وبالخنة تفوح، تروي أغصانا غلا ما تقطف صاحبك تفداه بالضيقات روح، لا تخلي بينك وبينه جفا. وسلامتكم. أقول ليه تشفيتي بشفك حبيبي، خذني بحضانك بتلقى دفى قليبي، اكشف لثامك ولا تتوه طريجي، عسى يومي قبل يومك حبيبي، العمر يمضي ويا ليتك نصيبي، لذوقك أحلى عسل من يدي، حبك والله نور لي طريجي، من تي عيوني بعيونك ينبض وريدي، يوم المنى تكوني لي عيدي، شغلت فكري نهاري وليلي، يا ليت قلبك على قلبي دليلي، صرت أحب الدنيا لجلك حبيبي. عندنا هني الأرض أقصدها هي البحرين، والأرض تقول عشق السلام الباقي عمر وجودي، والخير فيني والمحبة مهادي، والطيب بذري في جذوري وعودي، أحيا بخضار الأمن والجو هادي، فيني صلاح اللي تعدى حدودي، جودي خضاري في حشاشة فؤادي، حتى ترابي في العطايا جودي، يجمع بحاري لجبال البوادي، تعلو المباني إلى أعلى الحدود، معمور أرضي في عطاها تنادي. لحظة والنور قفل. النفط فيني زاهرا بالعهود، يسيل في جوفي يحقق مرادي، حضني مزايا عزتي في صمودي، واصون عهدي ما قشاني معادي، تحيا عروقي بالأمل والجهود، واحصد ثماري حان وقت الحصاد، زرعي وبحري ثم نفطي يعودي، والعين ميزاني لترقى بلادي، والرمل هادي والحياة والشهود، خلنا نعيش الحظ لنرفع الأيادي. سلامتك. هذه القصيدة كنت مجهزها حق الشيخ عيسى بن راشد وحق محبوبتي المحرق، كنت أدري بزيارته بيزور مركز الشباب قبل شهر، بس ما وافق إن أنا أكون في ليلة اللي بيه، بس أمانة توصل له الكلمات. أقول يتج يا المحرق يا أعز من روحي، إش كثر ما أقول مقصر بحق جبوحي، من تطبريلي بأرضج طابت جروحي، انتي دواي وانتي بلسم جروحي، يا نجمة الصبح طلي علي وروحي، روحي للمحرق وردي علي روحي، بلغيها سلامي ولا تتركيني بروحي، هوى المحرق شقق شراعي وردي لي روحي، يا أرض الوفا يا عطر يفوحي، يا نسيم الصبح يهب من فوق السطوحي، عيسى بن راشد قدوتي وروحي، وانتي هواي وسلوتي وروحي، ييتج يا المحرق يا أعز من روحي، شكثر ما أقول مقصر بحق جبوحي. إن شاء الله مستانسين يعني ما زعجناكم، أجبتم ساكتين. أنا أفضل ساعات أكتب يعني قصائد على شكل غنائي، يقول تغير كل شيء يا ناس، وكل شيء صار لي مجهول، وصار الوقت له مقياس، مدري كيف مو معقول، يبيني خالية إحساس، مصيرة بالهوى مذلول، علام الناس غير الناس، من القاسي من المسؤول، علام الناس جاه الياس،
وصار القلب هم معلول، وصرت أقرأ ولا بيباس، وصار الحب هم مشغول، ولكن ما نبي وسواس، مرد الحق سيف مسلول. سلامتكم. أقول سألت عن ذاك النبع، قالوا من البحرين، نبع شربت يا الربع طعم الحلا والزين، يطيب ذاك الوجع ويروي ظما السنين، جفني بليلي ما هجع وما غمضت لي عين، النور طل وطلع يم البساتين، انت شوقي والولع يحلى البلادين، الحنة على ظفرج صبغ ولا على الكفين، سألت عن ذاك النبع قالوا من البحرين. هذه القصيدة بعنوان يا مزنة الإلهام. يا مزنة الإلهام القصيد امطريني، وسقي عروقي في خفوقي وماري، الغالي اللي بالحلا يرتويني، أرويه من حبي بحور وغداري، إي والله أغليته غلا نور عيني، حبه كما الشعلة بليل الغداري، عليه روحي تنطوي من حنيني، حبه ملكني في فؤادي وداري، وانا التزمت الصمت طول السنين، انثر قصايد ورد وارسم مساري، شعر على طول المدى محتويني، اغليه ما بيعه على كل شاري، واصبر على المضمون صبري لديني، وعالج من يبقى طبيب استشاري، نجما سطع نوره ما بينه وبيني، ولامس قصيدي بالمجرة مداري، وداعب تحرفي بين رمشي وعيني، دمعة وفا تحكي هموم وطواري، وانقلت يا مزنة يا ليته يبيني، لقنيه عن حب البنات العذاري، واشكيه من بعده ويرجع يجيني، وساير المهيوم عند اعتذاري، لو قلت ما في داخلي تحس فيني، خلك في قلبي عاشق وانتحاري، وجادل الدمعة كفاية ونيني، بسك زعل منه وهذا اختياري. سلامتكم. أقول يا الزينة ما تدرين إش كثر غلاج بالعين، أنتي من بنت البلادين محبوبتي من سنين، تعرفيني وعرفك زين، انت حبي البحرين، عشقتك والعشق وين، مزروعة بوسط العين، ديرتي يم البساتين يا ريحة المشموم والياسمين، الناس تدور النخل وين واحنا فيه مشهورين، من ذيك السنين واحنا اهل البحرين، تعرفيني وعرفك زين، انت حبي البحرين. القصيدة هذه بعنوان البعد فاله، يقول لا تنتظر مني رسالة ومكتوب، رغم انك الغالي على كل حالة، لا تكلمني بعد شمس الغروب، وشوف نفسك في فراقك عدالة، ما بي رسالة ما بقى شي محسوب، كل شي بدا واضح وصدك دلالة، توبه بعد منك وملزوم انا توب، واللي نسى روحه تجيه الازالة، حتى العتب زعلان معزول حالة، حسك نسيته والوله صار محجوب، وحتى العتب زعلان معزول حالة، دنيا تلف وتدور في هم القلوب، وترجع بذكرى القلب فوق احتماله، مالي ومال العشق والحظ مقلوب، مالي وماله واقعا في خياله، إن ما تحقق لي من الطيب مطلوب، بنسى الوله والشوق والبعد فاله. سلامتكم. مريت عند بابهم مريت، حنين القلب ياخذني مريت، خذني الشوق وعندهم مريت،
شميت ريحة عطر بالبيت، يا دهر تدري فيني ايش سويت، خذت مني أغلى ما حبيت، يا قلب ما قدرت ولا جنيت، بس بحبك كفيت ووفيت. أروح وارد على البيت وأقول على السدرة طليت، والحمام ينوح فوق البيت يشهد ويقول أنا مريت. صح الله لسانك. هو قال كفيت ووفيت، وأنا قصيدتي عنوانها كفيت ووفيت. لو قلت لك كل الشعر والقوافي ما ظنت وفي لك ولو قلت كم بيت، أنت الشعر كله وأنا منك وافي، بنثر حروفي لك ولا أقول مليت، يبحر قصيدي فيك يا بحر صافي، شايل معه أوزان من قال لبيت، اسمك قصيدة والحلا فيها خافي، رجت حروفي تنكتب ليت طريت، حبك يخليني على الشط لافي، يلفي على صدرك غرامي إذا الفيت، ينثر على الرمل المشاعر قوافي، سارح باسمك من على البحر غنيت، لحنت لعيونك من إحساس خافي، يطرب ضلوعي برد منك تدفيت، ولعت قلبي بك والشوق طافي، تطفي جروح بالحشا يوم هليت، علقتني وياك صاحي وغافي، ساهر أنا ليلي والصبح ناديت، شايف حبيبي هل كثر حب كافي، يكفي مداين في وصفها تحريت، تكتب لك أخباري وانا كنت وان كنت نافي، هذه المشاعر مو بيدي لو حبيت، ودي تحس فيني وغيري تجافي، حتى يموج الموج بالحب يا ريت، لعطيك مية بيت كلها عوافي، وهدي كل ما فيها كفيت ووفيت. سلامتكم. أقول ازرع بذرة خير واترك عنك السياسة، ما فيها غير المر ولا بيها حتى وناسة، كلها وجع راس وكلها تعاسة، خلك على البر إذا ما عندك فراسة، وابعد عن الشر وخل حق أهل وناسة، هذا لهم كار هذا لهم كار، وهم محبينه وجلاسه، لا تحمي الطار وخلك على الطاسه، هذا درب عسر تركه من اساسه، ازرع بذره خير واترك عنك السياسه. نرجع من السياسه للذكريات. اقول ذكريات، ذكرياتك في وسط قلبي يجددها الحنين، والمعاني صادقة في مهجتي طول العمر، انت يا روحي امل ما ينتهي كل السنين، وانت في عيوني غلا مثل الزهر شمت عطر، ان بغيت الصدق ما لومك بصدقك امين، تحتوي شوقي نثر فايض كلامي بالشعر، الليالي هادية مثل القمر كل ما تزين، ومن ضياها تحتوي حسن البدر، وسط الشهر مرتوي مثل الذهب قيمة، وكل ما في ثمين في غلاته والثمن راهي يكفينا دهر، وان ذكرته الوقت في قلبي أنين، ذكرياتك اللي ما أنسى على بالي تمر. سلامتك. أقول دارت الأيام تجري علينا، موج البحر والقمر شاهد علينا، يا دهر تدري ايش سويت فينا، راحت الأم اللي تشفق علينا، الموت مقدر وتقاديره علينا، قدرة الرحمن سموا علينا، القلوب اللي لها خاطر علينا، نجبرها بالحب الله يديمه علينا، فطرة من الخالق رحمة علينا، أدعي رب السماء الله لا يغير علينا، دارت الأيام تجري علينا، موج البحر والقمر شاهد علينا.
روحهم بتشوفون البدر يعني والقمر يعني. لا قمر بعد القمر. أقول هاي القصيدة غناها الأستاذ صوت. هذه القصيدة غناها الأستاذ جميل محمود الفنان القدير السعودي. هي تطرى علي في وحدتي وابكي عليك، يضمني شوق وألم يوم أذكرك، وانثر معك فوق الشقا كلمة حنين، يا ليتني نسمة هوا وتنفسك، كلمة وله كم نادتك فيها أنين، يبكي الوله من حرقته في غيبتك، قطرة وفا منك أمل تحيا سنين، تروي نظر حي ضما في ضلتك، وديتني عالم معك شبك اليدين، سيرتني كني طفل في مسكتك، أذكرك يوما قلت لي لا تبعدين، دامت على عرش الخفوق أتذكرك، حبك سما في عالمي متواجدين، تهطل سحايبها فرح في جيتك. سلامتكم. هذه القصيدة أهديتها الشباب في يوم الشباب في نادي ألبا الجمعة اللي راحت. أقول بحكمة الأجداد وعزم الشباب، نمضي ونبني أمجاد الوطن، حبنا للقيادة وهذا التراب، نفديك بكل المحن، بيرقك عالي وسط السحاب، غالي وبوسط قلوبنا سكن، هذا الشباب حامل كتاب، شعلة محبة علم وثقافة ومتزن، ساير بوسط الزحام ما يهاب، وفي جمعنا هذا ركن، ماشي على الهدي والصواب ورافع راية الوطن، وإذا سألت بتلقى الجواب، يحميه ربي من الفتن، ونظمت بياتي مدح في الشباب، ومزجت بحب هذا الوطن، بحكمة الأجداد وعزم الشباب، نمضي ونبني أمجاد الوطن. يقول أحبه حب سميته غلا ذباح، من عيونه لهيب الشوق وأسبابه، كثر شوقي يسبب لي عشق فضاح، دخل قلبي وقلبي شرع أبوابه، وصدقني شعوري رفع عطر وفاح، يفوح الحب في روحي مع طيابه، يلازمني ويعطيني من الأرباح، من يدين النسيم صويح بإجابه، حضوره يملي العالم قلا وفراح، واشعل في حضوره ضي ورحابه، ودام الحب في عمري شبيه وشاح، يدفيني دفا قلبه وحيابه، أنا قلبي طفل لجل الحبايب صاح، يوديني من اللهفة على أحبابه، وأنا مرتاح من يمه أنا مرتاح، يزين الطرف لي من تحكي أهدابه، أحبه كثر ما قن الحمام وناح، ولكن قلبي الملهوف غنابه، أنا قلبي على باب الهوى صدح أمانة، لا تخليني على بابه. سلامتكم. أقول ما هزك شوق ولا هزك حنين، الغدر فيك متعود من سنين، ما هزك الشوق ولا هزك حنين، الغدر فيك متعود من سنين، روح وما بي ذكرك بعد يا زين، جرحت قلبي من دون سكين، أشعلت لك قلبي ويدي الثنتين، بس طبعك خوان وتلعب على الحبلين، القلب يحب واحد وانت تحب اثنين، القلب يحب واحد وانت تحب اثنين، أشعلت بقلبي وحشاي نارين، ما يطاوعني قلبي أقول عنك شين، خاف عاد من الله يا أبو وجهين. في ناس إذا يطرون أحد يعني يتغير مزاجهم، يا يستانسون يا يصيحون على كيف. يقول ذكرى البشر ساعة تحول مزاجه، والقلب صابر من عناده وذكراه،
الحال يتغير ولاه بحاجة، كل شي تبدل فيه وملزوم تقراه، عادي يوصلك من جنونه عجاجة، ترضى بأمر الله ولو طال مسراه، الحب قدامه على الراس تاجه، والبال يعصف في ظنونه وصبراه، كسر الخواطر كأنها من زجاجة، كل له ظروفه وله كم أجراه، والوصل مكسوم وحاضر سراجه، والعمر واحد والقلا راح يطراه، بعض البشر واصل ولا فيه لجاجه، محفور في صدره وذكراه يشراه، إحساس دايم والفكر له ناجة، هذه بدايتها، بدينا بذكراه. سلامتك. هذه اسمها أنت بحريني، جبتها على المنتخب في آخر مشاركة له. أقول بالهول واليامال أنت يا البحريني، في رزة المسمار أنت يا البحريني، في خطفة شراع أنت يا البحريني، في دشة بحر أنت يا البحريني، في نهمة الموال أنت يا البحريني، باللولو والمرجان أنت يا البحريني، تطرب السمار أنت يا البحريني، نبع الحب والوفاء أنت يا البحريني، تزرع الخير وين ما تروح أنت يا البحريني، تلف العالم وترجع أنت يا البحريني، راعي شيمة وأصل أنت يا البحريني، كلك على بعضك أنت بحريني. هاي القصيدة اللي بقولها قناها الملحن والفنان فايز سعيد، هي بسيطة الكلمات. وشلونك عساك بخير، شعلومك ملكت القلب، في قلبي بقى لونك، ويا جالس بدرب الحب ما لومك، سكنت الجوف ساحرني حل عيونك، من أشوفك تدودهني أضل حاير، مدامني على عهد على عهدي أنا صونك، فريد أنا هايم أنا مشتاق وبك طاير، فريد العينك سملك ولا خونك، نسيت الناس والدنيا على شانك، ولا لي قدره اني اعيش من دونك، دخيل الله سمعني قل الحانك، لان القلب يترقص على الحونك، وانا ليلك وانا قمرك وانا نجومك وانا شوفك وانا سمعك وانا كونك، عليك الله طمني عن علومك، عرفت اني فدا روحك ومجنونك، وله قاسي عشق فاضح ومن يومك، أحب صوتك إذا تهمس على هونك، وشلونك عساك بخير، شعلومك ملكت القلب، في قلبي بقى لونك. سلامك. أقول دام إنك نويت الحب أبقى على عهدك، دام إنك نويت الحب أبقى على عهدك، لا تفارقني وتهجرني أصير لك وحدك، علقتني في الحب وانا الك ملكك، يا زين واصلني باصون انا حبك، مالك طريق ثاني قلبي ترى يودك، ارجع على شاني محد عرف قدرك، مالك حبيب غيري روحي ترى تعشقك، لا تروح وتنساني عايش على انفاسك، مالي حبيب ثاني أحيا أنا بوصلك، وماشي وما شي يرضيني غير أكون أنا بقربك، أنت في أنفاسي عايش على ذكرك، وأنت كل إحساسي شايل أنا همك، يا لون السما الصافي دربي على دربك، أمد لك يديني ضمني أنا بصدرك، دام انك نويت الحب ابقى على عهدك، لا تفارقني وتهجرني اصير لك وحدك. عندي طرف عينك وعندي عن الام، يقول يمه يا بعد هالكون، يا
بعد هالكون يا الوجه الجميل، يا بعد قلبي وما مثلك مثيل، والقلا انت جعل عمرش طويل، يا فضا كوني وروحي تسلمين، انت يا يمه ويا نور الفضا، وانت شمعة نورها مبهر ضيا، انت يا يمه حناني والرضا، نجمة برجائي كوني تسطعين، انت يا وردة من ازهار الربيع، وانت بسمة حب مبداها الرفيع، الرضا انت وانا بصم باليقين، يا دفاي يا دفاي والكفوف الحانية، عشت عمري في حنانك هانية، نفسي ارجع طفلة مرة ثانية، انت يا يمة عيوني عين عين. سلامتكم. جمعت الطيب كله وزرعته في بلادي، جمعت الطيب كله وزرعته في بلادي، نشرت الحب وغصنا بكل الأراضي، يلي اسمي واسمه بالحشا باقي، الحياة حلوة بوصلة صرت نادي، السلام باض الله نشره بكل وادي، والله على والله عالي مقامه عيدي يا بلادي، وقفة رجال النشامة شدوا الأيادي، هذا بيرق الأمة مسالم ما يعادي، نوقف له ونحميه من غدر الأفاعي، ترى البحرين حلوة وعلينا تنادي، بالعلم والفن والثقافة رفعوني يا ولادي، جمعت الطيب كله وزرعته في بلادي. وهذه آخر قصيدة إن شاء الله تعجبكم، بعد موجودة في اليوتيوب، غناها الفنان علي القصيري، فنان سعودي. عنوان القصيدة قربتي. طرف عينك من على القربة حزين، في سطوري لك هوى العاشق كرم، بس لو تسمح غرامك ما يبين، تجهل إحساسي وإحساسك ظلم، تكسب الفرحة بلا موعد حنين، كاسر الأشواق في حرة وألم، ناسي حبي علامك صرت شين، صرت في حيرة ولا عندي علم، قربتي صعبة بدونك ما تعين، عايشا وحدي وقلبي ما سلم، كم قسى قلبك حسافة ما يلين، لو درى فيني وما عدت ابتسم، بسمتي ضحكتي عذابي والأنين، تنتظر شوفك من أول ترتسم، كني شايفتك شوف العين عين، طرت بالفرحة وثار ذا حلم. سلامتكم. آخر واحدة؟ لا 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 العقب باكر أحسن. لا لا بس الناس تحبهم شوي، بس خلي آخر واحد. أنا كان خاطري أقول لكم بالفصحى لو سمحت. تفضل تفضل تفضل. يعني اخترت هذه بس عندي بعد ثلاثة فصحى واحدة، كان خاطري أقول لكم. هذه ابتها العيد المرة في حميد مقبول. هذه ابتها المرة في العيد في المجالس اللي صار مجلس أيوب المناعي في صالة سبيكة الأنصاري. أقول تدور الأيام وترجع لياليها، ويرجع معاها العيد بحلى غناويها، هلا بلمة رجال سعد تلاقيها، وهلا بكلمة حب نعرف معانيها، نفوس مضت وخذت أساميها، ونفوس انحلت يا هلا بيها، وكل نفس مريضة الله يداويها، ندعي رب السماء الله يشافيها، ونفوس سافرت ونفوس سافرت غادرت أراضيها، بترجع للوطن وربي يحميها، وغيرها هجرت وتركت أراضيها، ما لها غير الوطن الله يهديها، وسواعد الخير منها وفيها، تسلم للوطن وتسلم أياديها، حمد يا ابو سلمان انت حاميها، حمد يا ابو سلمان انت حاميها، وخليفه ابو علي مجدها ووافيها، سلمان ابو عيسى اشراقت امل فيها، ولي العهد عاليها وواليها، وحده شعب بكل اراضيها، هذه البحرين ربي يحميها،
وحضوركم شرف صاحب الدعوة داعيها، تدور الأيام وترجع لياليها، ويرجع معها العيد بحلى غناويها. ألف شكر للشاعر رحاب والشاعر يعقوب، وشكرا على هذا الحضور الجميل في هذه الليلة. حبيت أشكركم، أشكركم، وإن شاء الله ما زعجناكم اللي قال الحمد لله. إن شاء الله ما زعجناكم. وأشكر الجمعية على دعوتها، مشكورين. وأنا بعد أيضا أقدم لكم شكري وتقديري وحبي واحترامي. وأنا سعيد مرة ثانية بلقائي فيكم من بعد سنين، وريلي ما طبت من سنين هالمكان، وأقول أنا أحبكم. ما أجمل الحب وما أجمل السلام.